طيب السلام عليكم ورحمة الله. اليوم حنتكلم عن الهارت وسكالتيشن. تمام. أول شيء الأناتومي حق الهارت عشان نفهم الموضوع كامل. أنا في عندي هنا التراي كاسب، هذا الرايت أتريوم وهذا الرايت فنتريكل، وهذا يا ربي الليفت أتريوم ما هو أهو، وهذا الليفت فنتريكل، وهذه التراي كاسب. تمام. العملية باختصار، الدم يكون جاي من الانفيرو فينا كافا أو السوبيريور فينا كافا ويدخل تمام على الرايت أتريوم. الدم موجود في الرايت أتريوم بنسبة 100%. التراي كاسب والميترال فالف حيكونوا مفتوحين، فالدم حيبدأ ينزل إلى الفنتريكلز، حيبدأ ينزل ينزل ينزل، حيكونوا الاثنين ذولا مفتوحين. تمام. لما ينزل إلى الرايت فنتريكل آخر 30% حتضل في الأتريوم. الأتريوم إيش حيسوي كونتراكشن، حيعمل كونتراكشن لنفسه الأتريوم. تمام. حتنزل 30% إلى الرايت فنتريكل، طبعا نفس الشيء هنا. تمام. أول ما تنزل 30% الضغط هنا، البريشر هنا حيزيد عن هنا. تمام. حيصير هذه اقل، يعني حتصير الفنتريكلز اكثر من الاتريوم، فحتقفل الميترال والترايكاسبيد اريا. تمام. قفلت الميترال والترايكاسبيد اريا، هذول خلاص قفلوا، خلاص باعتبار قفلوا. تمام. وهذه باعتبار قفلت. ايش اللي حيصير الان؟ الدم جوا الرايت فنتريكلز والليفت فنتريكلز حيبدا كانه الفنتريكلز يبدا يخط في نفسه كذا، يخط كذا، انه بمعناه يعني يبدا يشد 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 في نفسه عشان يزيد الضغط يزيد الضغط يزيد الضغط يزيد الضغط، الين ما يوصل مرحله انه الضغط يزداد، اللهم صل على سيدنا محمد، عن هنا، وتفتح الاورتيك ويفتح البلمونري ارت، اللي يفتح اللي هو الفالف، تفتح اللي هو البلمونري فالف وتفتح الاورتيك فالف. فتحت، صار في كونتراكشن، طلع الدم خلال هذا وخلال هذا. تمام. هذه هي العملية باختصار. طيب، في definition. قال لنا أول شيء الفيرست هارت ساوند. الفيرست هارت ساوند هو الكلوجر حق الميترال والتراكاسبيد فالف في البيجينينج اوف ذا سيستول. زي ما قلنا انه اول ما، اللهم صل على محمد، اول ما قفلت الترايكاسبيد والميترال، بدأ الفنتريكل ايش؟ بدأ الفنتريكل يخط في نفسه، يعني بما معناه يسوي كونتراكشن لنفسه عشان يبدأ السيستول. فعلى بداية السيستول سوى الكلوجر للميترال والترايكاسبيد، وهذا الصوت الاول. السكند هارت ساوند قال متى؟ قال كلوجر للاورتيك والبلمونري فالف at the beginning of diastole. تمام. لما يصير في كونتراكشن خلاص كامل اتعدى يعني، وفتحت هذه وفتحت هذه. تمام. وطلع الدم برا. اول ما الضغط يصير في البلمونري والاورتيك اعلى من هنا حتقفل. تمام. فهذه حتكون مصلص محمد الدايستول. تمام. طيب، ventricular contraction او السيستول. ايش معنى كلمة سيستول؟ السيستول معناها ventricular contraction، يعني عملية الكونتراكشن هي السيستول. عملية انه يصير في الفنتريكلز كونتراكشن اسمها السيستول الثاني بس. فقال begin with S1. تمام. تبدأ مع S1 زي ما قلنا فوق اصلا. ومتى؟ لما الليفت والرايت فنتريكل بريشر اكسيد الكورسبوندينج اتريال بريشر، يعني لما الفنتريكلز البريشر حقهم يعدي الاتريوم، فتبدا اللهم صل على محمد تقفل الترايكاسبيد والميترال كاسبيد، فيبدا عمليه السيستول. تمام. اللي هي عمليه الكونتراكشن حقهم. طيب، الديستول هي انترفال بين الاس 2 والاس 1. طيب، قال لنا هنا كلمه اللهم صل على محمد انه في عندي قسمناها لثلاثه اقسام. الايرلي ديستول. الايرلي ديستول هي عباره، او الايزوفوليميك، هي عباره عن التايم فروم الكلجر اوف اورتيك اند بالمونري فالف انتل الاوبن للميترو والترايكاسبيد فالف. تمام. يعني لما تقفل البالمونري، اول ما تقفل البالمونري وتقفل الترايكاسبيد اريا او الترايكاسبيد فالف، يا ربي يقفلوا هذول الاثنين ويفتح الترايكاسبيد والميترال، هذه المرحله الاولى. تمام. هذه الايرلي ديستول. تمام. اوكي. بعدها الميد ديستول. الميد ديستول قال ايش؟ مرحله الفنتريكولار فيلينج والاتريال بريشر اكسيد الفنتريكولار بريشر. تمام. هذه كانت مقفله، فتحت. الدم فين موجود؟ في الرايت اتريوم. الدم موجود في الليفت اتريوم. تمام. حيبدا الدم ينزل، والضغط في الاتريوم لسه اعلى من الفنتريكل، ويبدا يعبي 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 دم، يعبي دم يعبي دم. هذه ايش اسمها؟ اللهم صل على محمد الميد ديستول. طب البري سيستول هذه الاتريال سيستول، اللي هي لما نباقي خلاص 30% بس من البلد في الرايت اتريوم وفي الليفت اتريوم، ويصير في كونتراكشن للاتريوم عشان ينزل الى الفنتريكلز. الكونتراكشن حق الاتريوم هذا هو البريسيستول. تمام. طيب، نبدا الان في التعريفات هذه. الاورتيك والبالمونري
الميترال والترايكاسبيد طبعا هدول ريجيرج. اورتيك ستينوزس، بالمونري ستينوزس، ميترال ستينوزس، وترايكاسبيد ستينوزس. تمام، عشان تكونوا بس عارفين. اول شيء انتوا عارفين ايش يعني ريجيرج. ريجيرج بالمعنى الحرفي انه الفالف متوسع، الفالف ما هي جالسه تسكر. تمام، الفالف متوسع. فلما يصير في اورتيك ريجيرج يعني البلد الموجود في الاورطه حيرجع للليفت فنتريكل اهو. يعني هنا اللهم صل وسلم، هذه ما هي جالسه تقفل، مفتوحه، فالبلد اللي يطلع في الاورطه جالس يرجع ورا بس. تمام. طيب بس هذه هي during الدايستول. دقيقة وحقول لكم كيف تحفظوها. بالمونري ريجيرج نفس الشيء، ريتيرن البلد من البالمونري ارتري انتو الرايت فنتريكل، نفس الشيء during الدايستول. دحين حقول لكم كيف تحفظوها. طيب الميترال ريجيرج والتراكاسبيد ريجيرج برضو نفس الشيء. الميترال ريتيرن البلد من الليفت فنتريكل انتو الليفت اتريوم. تمام، هذه في الميترال ريجيرج اللي هو لما يصير هنا اللهم صل على محمد اهو. هذه الميترال حتكون ما هي قادرة تقفل، فلما يصير كونتراكشن للفنتريكلز الدم حيرجع يطلع للاتريوم. تمام. ونفس الشيء في الترايكاسبيد، ريتيرن البلد من الرايت فنتريكل انتو الرايت اتريوم during السيستول. تمام، سيستول. طيب حنكمل وحقول لكم كيف تحفظوا ذي، لانها في كذا تريك معين حتصير مرة سهلة تحفظوها. طب الاورتيك ستينوزز، دحين كلمة ستينوزز ايش يعني؟ كلمة ستينوزز اللي هي ناروينج. تمام، يعني ما يفتح كويس، يضل ضيق. تمام، فناروينج للاورتيك فالف، اورتيك ستينوز ناروينج للاورتيك فالف during السيستول. البلمونري ستينوزز ناروينج للبلمونري فالف during السيستول. الميترال ناروينج للميترال during الدايستول. والترايكاسبيد ناروينج للترايكاسبيد during الدايستول. طيب كيف نحفظها لانها مرة صعبة؟ باختصار كلمة اسمر. تمام، ايش يعني كلمة اسمر؟ اورتيك ستينوزس، ميترال ريجيرج، واللي زيها يعني بالمونري ستينوزس او تراكاسبيد ريجيرج. تمام، اسمر هدول السيستول. تمام، يلا اورتيك ريجيرج اي ار معناها هذه ايش حتكون؟ دايستول. بالمونري ريجيرج نفس الشيء السيستول. تمام، ميترال ريجيرج اسمر، ميترال ريجيرج حلو، معناها هذه حتكون خلال السيستول. تراكاسبيد ريجيرج برضو نفس الشيء اللي هي الميترال تراكاسبيد نفس الشيء ريجيرج، معناها هذه حتكون سيستول. اورتيك ستينوزس اي اس معناها هذه حتكون ايش؟ during سيستول. بالمونري ستينوزس برضو حتكون ايش؟ سيستول. ميترال ستينوزس هنا ام ار، فمعناها لا حتكون ايش؟ حتكون خلال الدايستول. وتراكاسبيد ستينوز حتكون خلال الدايستول. كذا هذه افضل طريقه عشان تحفظوها فيها. تمام، كلمه اسمر. طيب الفنتريكل سيبتال ديفكت، بين الفنتريكل والفنتريكل في سيبتا المفروض. وين يا رب السبتم؟ والله ماني عارف اطوله من نفس، اعتقد هو هذا. في سبتم المهم بين الفنتريكل، بين التو فنتريكل. تمام، بين التو فنتريكل حيكون فيه ديفكت، او بين التو اتريوم حيكون برضه في ديفكت. تمام، فلو كان الديفكت في حق بين الفنتريكلز حيكون ديفكت في الفنتريكل سيبتم. لو كان في ديفكت في الاتريال سيبتم حيكون ايش اسمه؟ اتريال سيبتال ديفكت.